ويعني قادر ما شاء الله على احتواء كل حلقاتك وضيوفك. حبيبي. فانا والله مستانس الليلة اني اطل في 2 X، ان شاء الله انا 3 X. ايه، صرنا 3 X اليوم. Yes. إيه، شيلاء وصالح وسعود، وصباحكم دهن العود. الله، وبط في عين الحسود، الله. إيه. هذه واللي ما عذاب. يحب، شنو المساحة الجملة اللي قلتها؟ واللي ما يحبكم في عينه عود. اي كذي. Exactly، بالضبط. اي. هو مو شرط ان احد مو شرط الكل يحبنا، ولكن طبعاً. شرط ان الكل يحترم. ضروري الاحترام، صح. اهم إيه. من الحب. طبعا. يعني لا تحبني بس تحترمني، قدرني، لاطفني، لا تداعبني، لا مو مهم بعد. المهم انه يعني على قولتي كون cool. لا، حبايبنا في مصر هم امثالهم بعد لذيذة، يعني يقول لاقيني ولا تقديني. إيه. الملقى يعني اهم بعد من انه يعطيك لقمة. صح. حلج. قابلني بشكل إيه، زين. لطيف. صح. صحيح. احنا.